ما قال لك الطبيب؟ قال لي عندك فقر الدم. فو على صاحب كدير دمك وفقير، عاد انت باغي تطفرو. ويا بنادم فقر الدم راه مرض. والمرض هو عشرتك الفقير اللي قالها لي. شاد الورقة اش قال لي فيها؟ دواء. حنا قلنا لك دروك جابيل، قول لينا اش فيها. هذا الطبيب بشحال دوز ليك؟ 6000 ريال. 6000 وما قلتش يكتب لك بخط مقاد. قول ما عرفتيش تقراها. وعاد اش غدير؟ سير للصيدليه هما اللي غيقولوا لك اش كاين. ما درت سولت على الدواء. فيتامين دي. هاد فيتامين دي هذا هو اللي كيحيد الفقر الدم. وشحال داير؟ قال لي 200 درهم. بب بب، هذا راه كيحيدوا فقر الدم ويديروا فقر الشيب. 6000 على 4000، وهذا داروا لك ديد يا صحيبي. واش ندير انا صحتي هادي؟ ومن الباربه والليمون خذ لك كيلو كيلو، هو خلط الفيتامين دي مع فيتامين سي وهات في سيدي ناضي. وكانت الباربه كتنفع وخرجوها في الصيدلية. حتى شوية بنادم كيدير واش الركعة هادوك يديروا لك فقر الجيب. واش بغيت ندير؟ تشوف عتبعني انا غنعطيك واحد الوصفة دقه بطلق.